والعيب اللي ألوم نفسي فيه، والله العظيم أني ألوم نفسي فيه، أني دائما وأبدا أرد أتذكر الناس اللي كسروا فيني، ودائما وأبدا أظل أتوقع منهم الأفضل بالخطوة الجاية، وهم من أردى لأردى. طاحوا من عيني مرة قلنا يلا، طاحوا من عيني مرة ثانية قلنا معلش، طاحوا من عيني بعد مرة خلاص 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 خلاص. ما أدري ليش أظل أنا أتوقع بأن بالموقف الجاي وبالمرحلة الجاية راح يوقف معاي، راح يحاول يعوض ويكفر عن كل أخطائه اللي صارت، بس ماكو. عيب من عيوبي إني قاعد أتوقع الكثير من ناس قليلين، ولا أقصد عددهم قليل كثر ما أقصد بأنهم قليلين شان وقليلين أخلاق وقليلين تفكير وقليلين محبة. أنا ما أدري ليش أتوقع منكم وايد، وانتوا للأسف حتى نفسكم ما عرفتوا توفونها، وانتوا للأسف حتى محبتكم ما عرفتوا تلتمون عليها. شو أسوي؟ هذه عيوبي وبصراحة اعترفت فيها.